مساء الفل، مرحبا بالناس الكل، اللهم صل على الحبيب المصطفى. ان شاء الله تكونوا بخير يا الحباب. شوفوا لي ما شاء الله، شوفوا جمال بلادي، شوفوا خرجوا خوتاتي. شوفوا تشوفي البرد تقولي صاي نقعدوا البرد، خرجوا في روحوا البلايص كيما هكا فيهم الخضار. وهنا يا خواتاتي راهي صاريه واحد الظاهرة عجيبة غريبة عند هادو اللي يبيعوا les pâtisseries. Alors monsieur، انا نروح البلايص هادو باش ناكل pâtisserie شباب. انا نبغي ال pâtisserie شباب، ما نبغيش هذاك cheap تاع 7000 10000، نبغي les pâtisseries raffinées، le goût شباب وهذا. Alors كي تدخلي يا اختي تلقاي حبه حبه كاطو ب50,000، وهذا انتي تقعدي طابله مسخه، يجيب لك plat مسخ، يجيب لي شتو هذاك ال sous-tasse مريك. الكريلو déjà داك النهار واحد في les arcades، زعما واو la vitrine تشوفي من برا وكاع تقولي بلاصة classe نقية. Alors finalement دخلنا حنا ناكلو والكرلو هاك يدور علينا. هذا خطره تاني عاودت صرات نفس الشيء في شوبو، كما شفتوني رحت شريت قش تاع العيد تاني كيف كيف. دخلنا انا نقول لكم le magasin بحر تمشي فيه حتى تعياي. investissez شوية اللي عندكم الكوشات وعندكم الاخر راكم تدخلوا، investissez شوية، جيب équipe خويا، جيب équipe. راه كاين les sociétés تاع ال nettoyage، الو جيبوا لي équipe ينقوا لي الحالة. راه كاين الناس اللي دايرين هادو اللي يديروا الدواء للطوبات، يديروا الدواء الكرلو، يديروا صرفوا شوية. client كي يدخل ماشي قلبه يطلع، قلبي يطلع. وين نروح ناكل انا دروك هاد les pâtisseries؟ وين la pâtisserie تاكليها حاجة انا نقول لك le goût ما شاء الله، انتي تقعدي الريوق الخنز والقرالة. لا اله الا الله محمد رسول الله. كبيت عمر بغيت نهضر. كي راكم الحباب؟ وراها مولات الكسرة والتشيشه. هاني اختي انا درت لك الكسرة والتشيشه، كسره وتشيشه وتحلال المعيشة ان شاء الله. ربي يحلي عيشتكم ان شاء الله خواتاتي. كيما شفتوا جي فيها غير الثوم والبصل والفلفل القريح، فلفل حار. هنا اختكم راهي دير في الفطير شواط، هذا يقول لها شواط تاع السميد دارها بيا، ما عرفتش اختكم الله بري عطيتها غير الشطيح دايرة نايليها بيا بوي، والحال ضاق عليا ولا منسال عليا، وجاتني بعد الغنية على حساب قلبي واش راني عايشه واش راني، وقابلوني وساموني واللي كيما حاتي تقابلني وتساميني ايوا الحمد لله. اختي قال لك بيك ولا بلا بيك عايشين، انت غير بشر ماشي اكسجين. واه خواتاتي شوفوا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله في هذه الدنيا كاين رب. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ابواب الرزق كما قال لكم، ابواب الخير ومفاتيحها ماشي في يد العبد، في يد الله سبحانه وتعالى. هما اللي دار العمرة، اللي قال العمرة، والله العظيم قال لك طنش تعيش ولا من عاد كيقولوا لها. هاني خواتاتي راني انا وياها كما قال لك بصح هكا هكا وخرجته، جات هذيك الكسرة والشيشه ما شاء الله. كيقولها كسره وتشيشه، كاين يقولها البوتشيش، شو ولا تجي حارة تبغي الحار خواتاتي. الحق انا مدرتها مسوس، درتها بصامطه بلا حار، بصح الحار درت قدامي، انا ما بقيتش ناكل على جال بنياتي. هذه هي الحباب. اليوم غادي نهضروا على sujet مهم من معيقات المال mes chers amis. غير قعدوا تصنتوا الفيديو للاخير bien sûr حباباتي، ديروا ال j'aime ما تنساوش ال j'aime. هنا كنت نطيب ونفتت نعيط لها روحي بنيتي، ها فتي معايا، ها روحي. كي كملت جات هاك تدخل فراشيطها تحوس تاكل، لا علينا. Donc كيما قلت لكم الحباب، من اسباب معيقات المال وعلاه ما عندكش البركة، وعلاه تطمي دراهم ومن بعد تجي حاجة تديهم لك، وعلاه تطمي دراهم بعد دوري عليهم تاكليهم تصيبي روحك صرفتي غير في الشكيل. البركة ما عندكش في مالك، في تصدامك، في دارك، في خيمتك، ما عندكش. كاينه وحده من بين حاجات بزاف اللي هي الشماته، اللي هي تستشفاي يا اختي، oui عن قصد عن غير قصد، عن المهم تستشفاي. انا صرات وحده القصة، وحده مدابزه مع وحده، باش ما نهضروش les détails، مدابزه مع وحده. هذيك الوحدة الزوجة ولادها مرضوا، دخلوا للسبيطار. اما لا استشفات، قالت لك ولادها في زوج راهم في السبيطار بهذا الطريقة، بهذا الاسلوب. كيفاه بغيتي نتيا ربي يطرح لك الخير ويطرح لك البركة في مالك؟ كيفاش؟ علاش تستشفاي في المرض، تستشفاي في الغبينه، تستشفاي في الطلاق، تستشفاي؟ بصح شوفوا، الشفايه تاع المرض خطر خطر. تستشفاي في المرض تاع الانسان، لا اختي. بغيتي البركة في مالك، بغيتي هكا غير بالقليل هكا وديري وتطمي وتلمي، داك الانسان اذاك ولا دارت لك حاجة ولا دار لك حاجة ولا، ما تستشفاش. على حنا عندنا في الاسلام نقولوا اللهم لا شماته. هاي اللبه تتفرج في سندباد، والله وحده تضحك في les commentaires نبلوكيها. نموت على سندباد، ما تقولوا لي لا منا لا من هي، الله يسهل. حرزي اختي، خطره جاية تبغي تستشفي تكاكي، حارزي تبغي تستشفي قولي تصدم، تصدم تصدم تصدم. ما نلعبش بيه compte bancaire، ما نلعبش بيه. والله je parle très sérieusement. الشماتة راها صعيبة، تستشفي في إنسان راكي تخربي في البركة تاعك، في دارك، في رزقك، في وليداتك. بركة ماشي غير في المال، في الوليدات، في الصحة، في العشرة الزوجية، فهمتيني يا الحبيبة؟ ما نستشفاوش اختي، ما نستشفاش، surtout الغريان. تستشفي في غريان لا مرض، تستشفي في واحد لانقرد ولا صرات له accident ولا تهرست له اللوطو، ولا كما نقولوا واحد يحبس من الخدمه. كاين اللي غير تهضر تقول لك دعوتي، دعوتي، اي دعوتي، ها روحي اختي نديروك والي ونولو نزوروك ونصلوا لك ونديروا لك صلايه من تي دعوتك راهي كاع هاك. وهذه اللي تهضر كيما هاك تصيبيها حياتها مكركره مهرسه مدقدقه من كل جهة وطريق. الا يا الحباب، وهنا اختكم اللبه راها توجد في الطلبيات تاع الروايح. كملوا لي قرا، رحت زدت جبت، قال لك الريحة مليحة، الريحة مليحة، واختي الريحة مليحة. خواتاتي هذا القرع تاع 10 مليلتر فيهم 165 رشه، 165. يعني إذا كل يوم ترشي من العطر 4 رشات، هذيك القارورة تشد لك 41 يوم. نعم سيداتي، يعني فيها البركة، ما تحقريهاش. c'est un très bon parfum qui tient، un parfum اللي ما تصيبيش مطلص، un parfum عنده شغل بارفان كي ديريه الاولى راكي تشمي حاجة ومن بعد تشمي حاجة ومن بعد كي يقعد يطلق راكي تشمي حاجة encore plus belle، plus voilà، ceci cela، راكم فهمتوا. ما شاء الله. انا ça y est، انا قلت لكم كي شميت هاد les parfums originaux عرفت كاع les parfums الاخرين، والله الا عرفتهم، surtout هادوك تاع التعمار، وكل واحد وال goût تاعه، كل واحد، ça se discute pas، les parfums، les couleurs، les goûts، tout ça tout ça، ما فيهمش نقاش يا الحباب. واللي بغات bien sûr راه كاين الواتساب، مرحبا بالناس الكل. وهنا يا اختكم اللبه راني رايحة الزوقه. شو قبل ما نخرج خيتي قلت والله غير ناكل حويجه. كملت ال morceau الاول عندكم، هاني درت ال morceau الزوج تاني عاود جبته، حطيت غير في نفس الطبسي، زعما ندير لكم بريستيج انا ونحط لكم الطباسه ونزوق، وما كاش انا اللي شفتوني ما في التصوير ما نقلع، كنت انا تاع potager محطوطة، ما نزوق ما ندير ديكور، اللي كاين في داري راكم معايا خواتاتي. هذا ما كان. ودرت هنا رحت parce que كانت عندي commande تاع كتب، رحت نجيب، راني نوريكم عناوين كتب. شوفوا انا ما نخدمش كتب، صاي هذه اخر مرة ما نجيبش كتب، ما نبيعش كتب، ولكن راني نوريكم في عناوين، حطوا البال وردوا البال، كاين عناوين ما شاء الله. Donc قراي اختي، ما تعيطوليش خواتاتي، je vous en prie. اللي عندها مشكل مع راجلها، انا ما نحالش المشاكل الزوجية، خا بين مرا وراجل باش كاع ندخل روحي خواتاتي. كاين اللي تقولي لها لا اختي ها منا ها كيف تقول لا، تقولك لا، شغل تحسي كي شغل ديك الانسانة تحسك تقولي لها غير طلقي، تقارع علي نقولها يا روحي طلقي باش هكا يبرد قلبها تروح تطلق. شغل تحوس على انسان ي valider لها، يقول لها باللي روحي طلقي من عنده، صاي ما عندك. فهمتوني؟ ما تحوش مواير الصلح، امور ادخار المال، الذهب، تشري حاجه، تشري عقار، ت investir، تقلبي دراهمك، تزيدي حاجه، اي حاجة تخص الموضوع تاع قناتي مرحبا بكم اخواتاتي، على عيني وراسي. بصح اللي عندها مشكل كاين المستشارين، كاين les psychologues، كاين متخصصين في الامر. هذه هي، خليت لكم الراحة الرزق تيسير الامور، والى ملتقى يا الحباب، bye bye.